السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا يسوان sur ma chaîne Cuisine Kamilili. مرحبا بكم، مرحبا يسوان، vous êtes les bienvenus sur ma chaîne. واللي تدخلوا pour la première fois ولا لأول مرة نا إتيكيت تمزوارو تونديني، مرحبا يسوان، عسلامة نون أرغوري، وإن شاء الله بينا يكون يعجبن. ولا عجبتكم la vidéo تاع اليوم، bien sûr un j'aime، un commentaire، ومشكورين بزاف بزاف على كامل البنات اللي راهم يكتبوا لي ويشجعوا فيا، يعطيكم الصحة pour vos encouragements، تنميرت نوان وجزاكم الله خيرا. Voilà، قناة كاميليدي منكم وإليكم. نبداو على بركة الله، بسم الله. La vidéo تاع اليوم درت وصفة تقليدية عاصمية تاع بكري، بزاف صحية، بزاف هايلة وبزاف بنينة. كما راكم تشوفوا هنايا، الوصفة هذه هي الطبيخة تاع الباذنجان، نديروها بالفول تجي روعة صدقوني. والباذنجان على بالكم بلي عنده بزاف بزاف فوائد. كما شفتوني هنايا، عندي هنايا زوج حبات تاع باذنجان ولا deux aubergines، bien sûr غسلتهم وقشرتهم وراني نقطعهم هكذايا en quartiers كيما راكم تشوفوا. قطعهم بالطول، لازم تقطعوهم كبير باش parce que على بالكم بلي الباذنجان تمتم يذوب، alors كي نديروه في المرقه باش ما يذوبلناش ويقعد هكاك، يقعد présentable. كي voilà كي نديروه في الطبسي ما شغل ما يبانش، على بالكم كيفاه. Voilà، دوك هنايا بعد ما قطعته نديرو في الماء ونروح ندير la sauce تاعي. هنايا هاني حطيت الكسرونه تاعي فوق النار. هنايا درت الدرسه كيما درتها لكم la dernière fois مع البطاطا كي درتها بال torchis. درت هنايا زيت زيتون، درت الثوم، درت هنايا درت كروية parce que الاخر الباذنجان يحب بزاف الكرويه، شوية ملح، شوية فلفل كحل، وهذا ما كان. Voilà، ودرتها تتقلى تقلى، لازم نقلوها très bien مليح. وزدت له نسيت انا نسيت ما قلت، زدت لها شوية بابريكا ولا شوية عكري. هاد الدرسه تجي بزاف بزاف هايلة، و bien sûr درتها في المهراز. Voilà، à l'ancienne، ما كاش كيما الدرسه تاع المهراز. حطيتو هكا هنايا، راني نقصت الفرن تاعي وزدت له برك شوية تاع الماء باش ما تحرقليش، باش ما يتحرقوليش les épices وما تحرقليش aussi هذيك الثوم، parce que الثوم كي تحرق يجي le goût تاعها صامط وما تجيش حلوة. هنايا دوك هذاك المهراز اللي درت فيه درت له شوية ماء. Voilà، هكا زدتو لهذيك الدرسه باش تقلى بغرضها. À chaque fois نعسوها ونحركوها. وصفه بزاف بزاف هايلة صدقوني البنات، جربوها. هنايا دوكا راني درت حبه طوماطيش مسكرفجه je l'ai râpée زدتها. ولا ما عندكمش طوماطيش تاع الحب تقدروا ديروا شوية concentré de tomate ولا شوية معجون تاع الطماطم. نحرك هكذايا، نقلي aussi هذيك حبه طوماطيش، نقليها مليح. دوك هنايا نحرك فيها، انا راني نقلي في هذا. ودرت مقبله شوية فول يابس، هذا هو درتو طابلي نص طياب في la cocotte. Voilà، باش يسهل لي باش يطيب لي تمتم، parce que على بالكم هذا يطول في الطياب. Alors طيبتو نص طياب في la cocotte، درت له برك شوية ملح وشوية فلفل كحل. دوك نحيتو، نرميت له هذاك الماء ودرتو مع هذيك الدرسه باش نقليه ويطلق البنه تاعو في المرقه تاعنا. وانتوما لا عندكم فول تاعكم يطيب، هذا bien sûr شمختو، انا كي نشمخو نديرو في ال congélateur، كي نسحق نجبد قيس اللي نطيب parce que نحبو بزاف ونطيبو. واسمو الفول تاعنا عنده بزاف فوائد ومليح. زدت له شوية ماء، الماء ما لازمش ديرو بزاف بزاف تاع الماء parce que لازم تجي مجمره الجوال الطبيخه تاعنا. دوك هنايا كيما شفتوه راه قريب يطيب، خليتو هكذايا ونحيت له هذاك le truc اللي عنده من الفوق لهذاك الكحل باش يسهل لي الطياب. نغطيه ونخليه. دوك هنايا رميت له حبه حار، نتوما تقدروا لا تاكلوا الحار، تقدروا. ديروه directement. دوك هنا نحيد هذيك الحبة حار باش نجيب الباذنجان تاعي ونرميه لداخل كما راكم تشوفوا، حتى يطيب لكم الفول باش ترموا هذاك الباذنجان. صدقوني déjà دوك الكوزينة كيفاش راهي تنعنع واحد البنه وواحد الريحة ما نحكي لكمش. الصراحة شكيت كوزيت الريحة الباذنجان واللي باونني والتيشيرت دارساني سرير، الصراحة الله الله. دوك هنايا شغل ندخلو هكذايا في المرقه هذيك، en tous les cas دوكا كي يبدا يدخل له الطياب راح شغل راح يهبط ويتشرب بيا هذيك la sauce. زدت هذيك الفلفله تاعي باش تطلق البنه. وكما قلت لكم اللي يحبوا الحار، انا على بالي نحبوا الحار بصح مع الدراري ما يقدروش ياكلوه، alors تقدروا ديروا له الفلفل الاحمر لداخل. دوك نزيد نغطي عليه. هنايا كما راكم تشوفوا اي قريت طيب الطبيخه تاعي واحدة كما قلت لكم البنه روعه. راني نحيد، انا خليت لها شوية تاع دوكا كي ديروها هكا بالموس تلقاو بلي الباذنجان تاعكم طاب c'est bon تقدروا تطفوه. هنايا دوكا راني طفيت على الطبيخه تاعي ولا الجواز تاع باذنجان مع الفول اليابس. هذه كما قلت لكم وصفه عاصميه تاع بكري، puisque رانا في la période تاع الباذنجان والصيف الله يبارك كاين كامل انواع الخضار، تقدروا تقولوا بلي كاين كاع واش نحبو، و il faut en profiter puisque الخضرة كي تاكلها في la saison تاعها ماشي كيما نكونجليوها ولا ناكلوها في، على بالكم بلي دوكا كاين كلش، بصح في الموسم تاعها واحد البنه فيها و les vitamines ما نحكي لكمش. دوك هنايا bien sûr انا الاكلات التقليدية les recettes les plats traditionnels نحبهم بزاف مع تمثونت ولا المطلوع تاع الطاجين. دوك نعمرها هكذايا، شوفوا كيفاش جات راهي تشهي. شهيتكم في الجنة خياتي، و j'espère عجبتكم la vidéo تاع اليوم. شوفوها كيفاش جات الطبيخه، جات ما شاء الله. جربوها ورجعوا لي في الخبر في les commentaires ودعموني شوية، voilà دعموني un j'aime un commentaire، قولوا لي كيفاش خرجت لكم، لا جاتكم بنينه، لا عجبتكم la vidéo، حاجة ما عجبتكمش كاملين لي normal، نقبل النقد البناء، la critique elle est toujours la bienvenue، بصح لازم تكون constructive. Voilà دوك هنايا تجي غاوان لهنا تبدا درتي كاع la vidéo بساكي، تجي غاوان لهنا تسالويت ما يبغاو حنين ارتي ان شاء الله اتلجوزي صبغة ساكي. دوك نبدا دوك ندوق شوية هكذايا باش نشهيكم باش تنوضوا كامل ديروها، صدقوني واحد البنه فيها روعه. نهديها لكم كامل هاد الطبسي، ما بقى لي غير نقول لكم خياتي الى الملتقى ان شاء الله، مع السلامة. وراح نخليكم مع هاد المناظر الجميلة والخلابه. سلام، الى الملتقى، au revoir، à la prochaine ان شاء الله. سلام.